السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں جو آپ کو دم تلاوت کر کے دینے لگا ہوں یہ ایسا دم ہے کہ کوئی بھی آپ کا کام پھنسا ہوا ہے، کوئی کام رکا ہوا ہے، آپ کی کوئی بندش ہوئی ہے، رشتوں کا معاملہ ہو، کاروبار کا ہو، روزگار کا ہو، بیرون ملک سفر کا ہو، یا کوئی ڈیل آپ کی پھنسی ہوئی ہو، کوئی کیس پھنسا ہوا ہو، یا کوئی آپ کا بیمار شدید قسم کا مریض بیمار ہو، بہت خطرناک مرض اس کو لگ چکا ہو، تو یہ دم آپ نے اس کے اوپر دم کر دینا ہے اور اس کو کوئی فروٹ دم کر کے کھلا دینا ہے۔ یہ دم آپ نے لگانا ہے اور اپنے پاس فروٹ رکھ لینا ہے، آب زمزم رکھ لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے یہ دم سن کر پھونک مار لینا ہے، تھکار لینا ہے، اور اس کے بعد اس مریض کو آپ نے یہ فروٹ کھلانا ہے اور یہ پانی جو ہے وہ پلانا ہے۔ اگر آپ کا کوئی کام پھنسا ہوا ہو یا کوئی بندش ہوئی ہو تو پھر آپ نے یہ فروٹ جو ہے وہ بچوں کو بانٹ دینا ہے، اور یہ پانی جو ہے وہ آپ نے اپنے چہرے کے اوپر، اپنے ہاتھوں کے اوپر لگا کر اپنے سر کے اوپر اور اپنے چہرے کے اوپر اور گردن تک آپ نے اس کو لگا لینا ہے، تاکہ جس کی بھی نظر پڑے آپ کی گردن سے سر چہرہ جو ہے وہ اس کے اوپر اثر انداز ہونا شروع ہو جائے۔ یہاں تک اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اگر کوئی سچے دل سے یہ دعا پڑھ لے تو زندہ کو بھی یہ مردہ کر سکتی ہے۔ اتنی سٹرانگ قسم کی، اتنی طاقتور قسم کا یہ وظیفہ ہے، اور یہ اسم اعظم ہے۔ اسم اعظم کی فضیلت ہی بہت ہے۔ جو شخص اسم اعظم کا ارادہ کرے اس کو چاہیے کہ یہ دعا پڑھ کے دعا کرے، جو بھی کام پھنسا ہوا ہے اس کے بارے میں سوچے، انشاءاللہ اللہ کی ذات اپنی مہربانی سے، اس اسم اعظم کی برکت سے اللہ کی ذات اس پر مہربانی فرما دے گی۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين۔
اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس المحيي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون المكنون الطاهر المقدس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وتضحكوا فيما هو كذا كذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جانوان ہے इधर